الدكتور يوسف السعيدي الكاتب العام السابق لعمالة إقليم تورودان. صراحة هذا الرجل عملت معه لفترة ولو كانت قصيرة، إلا أنني كنت سعيد بالتعرف إليه وبالتعامل معه. رجل ذو كفاءة عالية في العمل، وله خبرة كبيرة وإلمام واسع بحيثيات الإقليم وبتضاريسه لا الجغرافية ولا الطبيعية، وأيضا بإلمامه الكبير بالساكنة وبمعاناتها وبهمومها. السي السعيدي الدكتور يوسف رجل طيب بخصوص معاملته الإنسانية، يحترم الآخرين، له من الصفات الحميدة ما يجعله من أطيب خلق الله، وكرئيس مصلحة خارجية. وربما هذه شهادة يتقاسمها معي باقي الزملاء في المصالح الخارجية، بأن انتقال الدكتور السعيدي يعد خسارة لنا نحن كرؤساء مصالح خارجية، وأنا شخصيا لما له من أثر صراحة سيكون سلبي على خصوصا في هذه المرحلة الانتقالية. وبالتالي فإن هذا الانتقال كان صراحة مفاجأة كبيرة بالنسبة لي، ونتمنى إن شاء الله السيد الدكتور السعيدي مقاما طيبا بالدار البيضاء ومسيرة موفقة ومهنية ناجحة إن شاء الله، وطول العمر والسداد والنجاح والتوفيق، وشكرا. الأستاذ يوسف السعيدي ككاتب عام بعمالة تورودانت كانت فعلا مرحلة جد نشيطة، وكان رجل ديال المهام الصعبة، وكان كيمتص واحد العدد ديال المشاكل ولله الحمد على مستوى الجماعات المحلية ولا على مستوى البلدية، وكان انسجام كبير جدا بين مختلف الإدارات. وإحنا من هذه المناسبة كنقول هنيئا لك وهنيئا للأصدقاء ديالك والطاقم الذي كنت تشتغل معه، وفعلا شعورنا عميق، وكنا نتمنى أن تطول مسيرته معنا في هذا الإقليم، ولكن نتمنى له التوفيق. والمغرب الحمد لله هو مغرب واحد، وفيما مشى إن شاء الله نتمنى له التوفيق، وشكرا لكم. جينا اليوم باش ندعو بعد الأطر من وزارة الداخلية شملتهم الحركة، وعلى رأسهم السيد كاتب العام للعمالة السي سعيد السعدي، السي يوسف السعدي اللي دوز واحد المرحلة طويلة، كان معاه شي 3 العمال، وكان رجل طيب، رجل مهني، رجل وطني، كان كيطبق الديمقراطية والتواصل الاجتماعي كما كيوصي ديما عليها صاحب الجلاله الملك محمد السادس دام له النصر والتمكين. في الحقيقه هذه هي سنه الحياه والظروف ديال العمل والظروف ديال القانون اللي كيطلب من الناس من الاطر كل 4 سنين ينتقلوا ويجيو ناس اخرين. كنتمنوا لهذا السيد فيما مشى حياه سعيده وعمل موفق جدي وطني. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الحركه الانتقاليه لرجال السلطه باقليم تورودانت يعني عرفت انتقال يعني العديد من الاطر 34 اطارا على مستوى اقليم تورودانت، من بينهم السيد او الدكتور يوسف السعيدي الكاتب العام لاقليم تورودانت. يعني الرجل الوطني، الرجل يعني غني عن التعريف، يعني اعطى الكثير لاقليم تورودانت، حضر معنا يعني في العديد من المناسبات، في العديد ديال الاحداث. يعني الرجل كذلك اللي جاب اقليم تورودانت مختلف الجماعات، 89 جماعه في اقليم تورودانت. لا يسعنا الا ان نحيي حراره يعني الدكتور يوسف السعيدي، نشكره كذلك على المجهودات الجباره اللي قام بها على مستوى الاقليم. يعني يصعب علي في اللحظات ايجاد مصطلحات كما يقول الفرنسيون، il est difficile de trouver les mots capables ou convenables afin de remercier monsieur le docteur Youssef Saidi, le secrétaire général de la province ديال تورودانت. تمنوا للرجل يعني
يعني التوفيق والسداد ان شاء الله في المشوار المهني ديالو وفي المشوار الاداري. شكرا جزيلا. اليوم كنحضروا في هذا الحفل تنصيب الكاتب العام الجديد وتوديع الكاتب العام السابق السيد يوسف السعيدي، اللي فعلا كنعتبروه من الشخصيات المهمة في الإقليم. تعاملنا معه لعدة سنوات جعلتنا أنه نقدم له التشكرات ديالنا في كل ما أسداه إلى هذا الإقليم بتعاونه مع لا الأحزاب السياسية ولا النقابات ولا كذلك هيئات المجتمع المدني بما فيها يعني الجمعيات الحقوقية. أعتبره رجل ديال المواقف، رجل ديال التدخل في الوقت المناسب، رجل ديال يعني استحضار المصلحة العامة لساكنة الإقليم، رجل ديال الحوار، رجل هادي، رجل يحب الخير لهذه البلاد. التعامل ديالنا كما قلت كان تعامل إيجابي في مجموعة من القضايا اللي تناولنا معاه. كنتمنوا ليه التوفيق في المسار ديالو المهني مستقبلا. وشكرا. فيما يخص الشهادة على الدكتور يوسف السعدي الكاتب العام ديال عمالة إقليم تارودانت، هو يوسف السعدي ما خافش على حتى ليس خافي على أحد. هو رجل يعني المسؤولية، يعني يقدر المسؤولية بامتياز. عملنا معاه يعني واحد مدة معينة كرجل سلطة بامتياز، واللي كيقدر المسؤولية ديالو واللي كيعمل في التنمية يعني بدون كلل ولا ملل، وهذا معروف في السي السعيدي. ونتمنوا له التوفيق والنجاح في المهمة ديالو الجديدة في الدار البيضاء. السيد الكاتب العام الدكتور يوسف السعيدي هو من الرجالات القلائل الذين عملوا على مستوى إقليم تارودانت. رجل يعرفه الجميع ويحبه الجميع، رجل لا يكل ولا يمل، رجل معطاء، رجل سلطة بامتياز، رجل إنسان، رجل إدارة، رجل يعني بكل صراحة يعني يمتلك جميع مقومات الرجل الإداري، الرجل الاجتماعي، الرجل يمتلك كاريزما الإدارة والتسيير، وهو صديق للجميع. السي يوسف السعيدي هو إنسان اللي بكل صراحة اشتغلنا معه يعني بالليل والنهار. هو واحد إنسان اللي ما تيعياش يعني خير ما تيقدرش يقولها. رجل دائم الابتسامة، دائم المسؤولية، دائما يعني واحد رجل اللي بكل صراحة يعني افتقده أو سيفتقده إقليم تارودانت، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يكثر من أمثاله. السي السعيدي بكل صراحة شهادة كيفاش المعاملة تاعته دازت زعما كما كان نوع يعني شهادة في حقه، كيتسال كل خير. والسيد اللي خدم وكيعامل جميع الجهات المعنية، يعني الفلاحة كيعاملوا المواطنين، كيعاملوا البرلمانيين، كريات الجماعات، كما كان نوع ديال الناس، يعني واحد المعاملة حسنة يعني في مستوى عالي ديال الناس، وخدم مع الإقليم وديما متواجد أي وقت جميع ديما متواجد معنا في الحقيقة. يعني بكل صراحة وبكل صدق غادي نقول هذه شهادة ماشي سهلة باش نعطوها في حقه، ونتمنوا ليه التوفيق والنجاح إن شاء الله الرحمن الرحيم في الإقليم ديال باش التحق. نتمنى ليه التوفيق والنجاح والله يسر سيدنا. الحمد لله. كيف كنشوفوا الانتقال ديال الكاتب العام السعيدي ماشي ما كيفرحناش بكل صراحه. بالنسبه لي انا شخصيا ما كيفرحناش، لان دوزنا مع اوقات جد رائعه كان في المستوى ديال الاقليم ككل. زائد هو كشخص إن نجي نحكم عليه هو كشخص اب صديق رائع بجميع المقاييس. مهما قلت انا في حق هذا السيد فهو قليل في حقه. كنتمنى ليه التوفيق والمسيره التوفيقيه ان شاء الله بمدينه الدار البيضاء. الله يوفقه ويزيد من الراحه ديالو. الحقيقه ما سخينا شيء بالسيد الكاتب العام على الفرق، ولكن هذه سنه الحياه وهذه الاداره. قضى واحد الوقت هنا
مخلص لوطنه مخلص لهذه المنطقه وخدام بكل تفاني واخلاص، وكنتمناو ليه التوفيق. كنا كنتمناو باش يطلع عامل، وعلاش لا لانه كيستحق، ولكن ما دخلش في السميتو ديالنا، وكنتمناو ليه التوفيق في المهام اللي تسندت ليه في الدار البيضاء. والحمد لله ما شفنا فيه الا الخير، وما شفنا فيه الا التعاون، وما شفنا فيه الا التفاني في العمل ليل نهار، والله يوفقه في المهام اللي مسنده اليها حاليا. بالمناسبه كنود نشكر السيد الكاتب العام السابق لعمل تارودانت السيد يوسف السعيدي على المجهودات التي قدمها لهذا الإقليم، يعني وكان دائما حاضرا وبكل قوة في كل الأوراش التي انطلقت في هذا الإقليم، وأتمنى له يعني مسيرة موفقة في المنصب الجديد بالدار البيضاء، كما أتمنى للسيد الكاتب العام الجديد كل التوفيق والسداد، وشكرا. الدكتور يوسف السعيدي كاتب العام ديال اقليم ديال تارودانت، اشتغلنا معاه لمده 6 سنوات فما فوق، وانسان ديال الميدان، انسان اللي قلبه طيب، واشتغلنا معاه لهاد سنوات كاملين عمرنا ما شفنا فيه الا الخير. وهذه شهاده ديال الحق في حق هذا الراجل هذا اللي عمره ما اعتبرنا غير دي سوبوردوني ديالو، ولكن كان كيقدرنا وكان كيحترمنا، وكنا كنخدموا معاه وكنحسوا معاه بالامن والامان، وكنخدموا على راحتنا. وعمرنا ما شفنا فيه شي حاجه اللي ما كنشوف فيه الا الخير، وغيبقى محفور في الذاكره ديالي انا بعدا شخصيا، ثم غيبقى محفور في الذاكره ديال العماله ديال تارودانت، نظرا للاجماع اللي كاين عليه سواء من جمعيات ديال المجتمع المدني، من مسؤولين، من مواطنين عاديين، من موظفين ديال العماله، الكل كاين اجماع ديال انه رجل خير وسعدات الناس اللي غادي يخدموا معاه مستقبلا. حقيقه هذا القرار اللي جا في حق يوسف السعيدي اللي هو كنعتبره اخ وصديق ومقرب للساكنه ككل، كيستقبل المجتمع المدني بواحد الحفاوه، فهو بالنسبه لنا حنا ما نقولش خساره، ولكن واحد الكفاءه اللي كانت محتاجه المدينه اكثر. كنتمنى والله ليه التوفيق في المسيره المهنيه ديالو. للاشاره كنا بغينا نشوفوه في مناسبات قادمه، خصوصا انه وضع مشاريع كثيره فما زال لهم التالق، وكنتمنى الكاتب الجديد يكون بنفس الكفاءه وتواصل اكثر مثل يوسف السعيدي. تحياتي بارك الله عليكم. السيد السعيدي الكاتب العام السابق، واللي الحمد لله ابانا عن جديه متواصله، والله عطاه الحمد لله في هذا الاقليم، عطاه وخدم وتجسد المفهوم رجل ديال السلطه بالمفهوم الجديد اللي شر ليه ملك البلاد، الانسان اللي كان متفتح وكان متواصل مع الجميع، مع المجتمع المدني، مع المنتخبين، مع المصالح الخارجيه، الحمد لله اللي كان كيخدم بغيره وطنيه في هذا الاقليم. نسال الله سبحانه وتعالى والتوفيق والسداد في المنصب الجديد ديالو. حنا على يقين بانه جندي مجند، وانه اينما حل وارتحل سيعطي لهذه البلاد ان شاء الله، وسيحقق الهدف والمغزى اللي بغى منا صاحب الجلاله، اللي هو التحقيق ديال التنميه ديال هذه البلاد. فنسال الله له التوفيق، ونسال الله التوفيق الخليفه ديالو الان السيد الكاتب العام الجديد. نسال الله سبحانه وتعالى كذلك ان يعمل جاهدا ان شاء الله في التنميه ديال هذه المنطقه، اللي هي منطقه كما كتعرفوا 89 جامعه ليست بالسهله بالوعوره ديالها، بالامكانيات المحدوده ديالها، ولكن ان شاء الله الا كان تضافر ديال الجهود والتعاون، سياسه الاشراك والتشارك والانفتاح، لا شك بانه غادي نتغلبوا على جميع الصعوبات، وغادي نحققوا ان شاء الله التنميه ديال هذه البلاد، ونحققوا المصلحه ديال العباد والبلاد. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سيدي تبارك الله، إيجا أرجاز ليسنا قديم، إيجا أرجاز مناضل غل إدارة تبارك الله في الكثيرين من منطقة نصوص تارودانت، بخصوص تارودانت. نتشكر، نتمنى إن شاء الله المستقبل زاهر إن شاء الله. شكرا.
يمكن نحتفلوا ب يعني تسليم السلطات ما بين عناصر السلطه اللي توافدوا على الاقليم وعناصر السلطه اللي غادروا على الاقليم. وفي هذا السياق هذا لا ننسى ان ننوه بالساده اللي اشتغلوا في هذا الاقليم بمفهوم جديد للسلطه وتعاونوا مع المجتمع المدني وخدموا في هذا الاطار وفي المجال ديال التنميه. للذكر لا للحصر كنوهوا بالسي السعيدي الكاتب العام لعمالة اقليم تارودانت بما قدمه من خدمات جليله سواء في الحق الاداري او في تسيير المانجمنت او في خدمه المجتمع المدني وكذلك الانصات لكل المشاكل وكذلك ثقافه ايجاد الحلول، وهذا بالتعاون مع جميع المتدخلين في هذا الاطار هذا، وهو كان في مثابه دينامو لتحريك وكل ما يمكن ان يخدم المجتمع المدني. وكنوه به مره اخرى بالعمل اللي قام به وكنتمنوا ليه حظ الموفق في العمل الجديد ديالو ككاتب العام بعمالة درب السلطان الفدا، وكنتمنوا ليه المزيد من التألق والتوفق وشكرا. سعيدي رجل فوق القمه، كنتمنوا له التوفيق في المجال العمل ديالو، خدم معنا وقف معنا وخدم مصالح في اقليم تارودانت على الصعيد المحلي والصعيد الجهوي، ورجل بمعنى الكلمه كيتصنت يوقف مع الجمعيات، كيوقف مع الانسان الفقير ولا جميع الميادين، وكنتمنوا له التوفيق والاستمراريه. ومع ذلك كنتمنوا هذا السيد اللي جا في المنصب ديالو نتمنوا نلقاو فيه الصوره طبق الاصل ديال السيد يوسف السعيدي، ومع كامل احترامي للجميع وبالتوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الكاتب العام الأستاذ السعيدي من رجال الدولة القلائل الذين برهنوا خلال مشوارهم في مدينة تارودانت وإقليم تارودانت وقبله وسيكون كذلك بعده، الذين عبروا على غيرتهم الوطنية الصادقة وغيرتهم الدينية وحبهم لبلدهم وخدمتهم الصادقة لقضايا أمتهم. وقد مضى أكثر من 6 سنوات بهذا الإقليم وكله جد، كله حيوية، كله نشاط، كله تواصل مع المواطنين على اختلاف مستوياتهم وشرائحهم. وهو رجل سلطة يعمل في صمت ويعمل بجد وتفان ونكران ذات، ونتمنى له مستقبلا زاهرا لأنه أهل لكل خير وأهل لكل نعمة من الله عز وجل. ونحن تأثرنا وتألمنا لفراقه لأننا في حاجة ماسة إليه وإلى أخلاقه وإلى خدماته الجليلة، ولكن مصلحة الوطن وتوجيهة أمير المؤمنين اقتضت أن ينتقل رجال السلطة مرة بعد أخرى ليستفيد المغرب كله من خبرتهم وتجربتهم، فلم يبقى إلا أن نتمنى له صديقين كامل النجاح والتوفيق، وهو بدون شك سيوفق في أي مكان حل به كما وفق في إقليم تارودانت، والحمد لله رب العالمين.